معنا ومعكم أم السحبات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في قناة رقاوي توكا بوكا. طبعا اليوم ان شاء الله مثل ما قرأتوا بالعنوان حسوي فيديو جديد وعبارة عن اني شحنت روبوكس للمرة الثانية. قبل لا نبلش بالفيديو لا تنسون ال like وال subscribe وجرس الاشعارات، وبس يلا نبلش. طبعا okay guys، طبعا نفس ما تشوفون هسه انا شحنت 1000 روبوكس نفس ما بالكم بالشاشة. وطبعا guys، طبعا هذا حسابي الجديد، يعني خاف تستغربون من عنده لانه صار باخطاء بالعمر بهذاك حسابي القديم، so هذا اسم حسابي الجديد اللي يسوي لي follow. so okay guys، so انا مسوية يعني شخصية بهذا ال map، so هسه راح ادخل لها واروح اشتريها وياكم. okay guys، هسه اني وصلت يعني الشخصيات الاشياء اللي انا اشتريتهن. so okay، عندنا هذا ال face، طبعا سميرهم هيجي الا لازم نبدل الشعر. so عندنا هيون، oh my god cute. okay، so نشتري من الملابس. okay guys، so يطلع لي انه لازم انتظر وقت، فراح اطلع وارجع ادخل لكم. okay guys، رجعت لكم لانه صار اكو خطأ، لانه لازم يعني اطلع واطب، فهسه طلعت ورجعت لكم. so هذني الاشياء، oh my god. so هذا بس خليني اشيل هذا، cute، صار كلش cute. so هسه بقى بس الشعر، وين الشعر؟ okay هيانا صارت شخصية كلش cute. بعد اشترينا، اتوقع ها هي. هسه نشتري المشية، وين المشية؟ اتوقع هنا، اي yep okay هنا. so المشية اتوقع راح اشتريها، كلش cute والله. خلينا نشوف شلون تمشي. okay، وعندنا من اكو مشية ثانية انا صراحة اشتريها وهي هاي، بس يقول لي يعني صار خطأ، يعني ما نقدر نشتري هذا ال item، فراح اشتري هاي، هم ارخص من هذيك وهم احلى. so okay، بسم الله، ترى راح يبقى يمكن 565. so okay، yay، اشترينا. so okay، خلينا نروح يعني نسويها. okay، هاي اول شي نشيل هاي نخليها، وهاي okay، هو already خلياهم كلهن. so ها هي، so كلش حلو. okay، خلينا نغير البشرة، يعني تخليها احلى شوية. اي هاي احلى اتوقع. اي ها هي، هسه صارت كلش cute. هسه نروح ندخل MM2 ونشتريها من اشياء. بس طبينا، طبعا انا بهذاك احس oh my god، شوفوا المشية cute، خاصة يعني صراحة انا حبيت هاي احلى من هذيك. so ان شاء الله يعني انزل لكم فيديوهاتهم على MM2، تحديات وعشوائيات، يعني كل شيء يعني. ف okay، so اول شيء، okay طببنا مرة نلعب، sorry يعني. okay، so اول شيء نطلع ال shop نشتري من اشياء. so okay، اول شيء راح اشتري هاي القوة، بس اول شيء لازم نشتري ذهب. so يلا، او عملات يعني. okay، بسم الله. okay، yay، okay، اشترينا هسه 100. نروح نشتري القوة هذيك لانه كلش كلش تفيدنا يعني لما نرمي على شخص. so يعني اتوقع اشتري غيرهم، بس كلهن يعني غاليات يعني so much، وهاي هم احسها ما يعني ما لها فايدة، فراح اشتري هاي. okay، 1 2 3، yes، اشتريناها. okay، فراح اشتري همينة، يعني يمكن اشتري بعد عمل على مود يعني افتح صناديق، او يمكن راح اشتري عملة افتح بيها animal يعني حيوان. so يلا، يعني حتى راح افتح بيها حيوان، وان شاء الله يطلع لنا يعني على حظ المتابعين. okay، so هاي هسه راح افتحها على حظ المتابعين عاد. okay guys، على الاغلب ما يخلينا نشتريها يعني، so نشتريها على غير مرة. فعلى الاغلب راح اليوم افتح صندوق. so يلا، okay، راح افتح على الصندوق. okay، بسم الله الرحمن الرحيم. okay، يا رب على شي حلو. okay، يعني احسن ما يطلع لنا رصاصي. so yes، اشترينا. okay، متنا همينا، يلا نطلع. okay guys، وبس كل نهاية هذا الفيديو. لا تنسون ال like، subscribe، جرس الاشعارات. وادري guys هذا الفيديو قصير، بس بمناسبة السحبة الطويلة حبيت اسوي لكم فيديو خفيف لطيف، ويعني ان شاء الله عجبكم. وبس، bye، انتظرونا بفيديو جديد.